بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمدا رسول صلى الله عليه وسلم أشهد أن علي ولي عليه الصلاة والسلام أشهد أن علينا حجة الله عليه الصلاة والسلام حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح
لا